مساء الخير. النهاردة هنتكلم عن غسالة بوش. غسالة فيها مميزات كويسة جدا، وتعتبر من الغسالات اللي شدتني كده أول ما شفتها. معانا الموديل اللي معانا ده 9 كيلو 1400 لفة. ده شكلها الخارجي من بره. تمتاز. فتحة الباب بتاعتها واسعة، وهلاقي هنا في زي باغة كده عشان لو درجة الحرارة جوه الغسالة عالية ما تلسعش وأنا بستخدمها. فحماية لو عندي أطفال أو كده ما محدش يتلسع لو حط إيده. مقاسها 60 في 60 في ارتفاع 85. برضو فيها ميزة كويسة قوي يعني، وعجبتني في الغسالات القليلة قوي اللي فيها كده. هلاقي هنا في باب فتحة الفلتر في الجزء ده لو النور قطع وانا بستخدم الغسالة والهدوم بتاعتي جواها، فاقدر اشد الحزام ده بيفتح لي الباب، واقدر اطلع هدومي عشان ما تبص من وقت انقطاع الكهرباء. فدي ميزة فيها كويسة قوي، مش موجودة في معظم الغسالات. لو الكهرباء قطعت وهدومي جوه اقدر افتح الباب مانيوال واطلع الهدوم من جوه. برضو فيها ميزة يعني تحفة جدا وعجباني جدا فكرتها. في درج المسحوق هنا هلاقي الجزء ده الخاص بالمسحوق الجل. زي ما اتكلمنا في فيديو سابق قبل كده ان مش كل الغسالات اقدر استخدم فيها مسحوق جل، فهلاقي ان الغسالة البوش فيها امكانية ان انا استخدم فيها مسحوق الجل. فيها الجزء ده بقدر اخش جوه كده لو انا مش عايز استخدمه، لو عايز استخدمه بشده كده بينزل معايا واقدر استخدم مسحوق جل. لان لو ما استخدمتش الجزء ده، فلو انا حطيت المسحوق جل هينزل في وقت ما الغسالة هي مش محتاجاه، مش هقدر استفاد بيه والهدوم مش هتطلع نظيفة زي ما انا مستني من الغسالة. فدي ميزة برضو كويسة قوي في غسالة بوش، وطريقتها يعني تحفة وعملية جدا وسهلة جدا في الاستخدام، وعامل لي حتى معايير للكمية اللي اقدر احطها فيها. برضو فيها ميزة تانية جدا. يعني دي طبعا برضو دي معظم البرامج زي ما موجودة في معظم الغسالات، بس هلاقي فيه برامج فيها كده زيادة كويسة قوي. زي برنامج الحساسية الزايدة ده، لو حد بيشتكي من حساسية عالية، يعني ريحة المسحوق أو منعم الأقمشة بتضايقه بعد الغسيل، فلو أنا استخدمت البرنامج ده بيظبط على درجة حرارة معينة ومستوى مية معين، بحيث محدش يتضر من الريحة بعد ما يلبس الهدوم بعد الغسلة. فدي برضو فيها ميزة كويسة قوي، ويعني برضو من الحاجات اللي عجباني جدا. برضو فيها ميزة تانية، تنظيف الحلة. ان بعد اول ما بشتري الغسالة لازم اعمل لها دورة تنظيف من بواقي مية التجربة في المصنع، فده بينضف لي الغسالة من اي بواقي مية او صدى في مواسير الغسالة والصرف. وبقدر برضه استخدم البرنامج ده في دورة الخل اللي اتكلمنا عنها في فيديو سابق قبل كده. فهو مش لازم بقى اظبط الغساله، لا ده هو عامل لي برنامج مخصوص للتنظيف، فاقدر استخدمه في دوره الخل ان انا انضف الغساله بتاعتي من تكلسات المسحوق او بواقي المسحوق اللي في الغساله، وارجعها تماما زي ما اشتريتها اول مره. برضو فيها ميزه تانية. البرنامج ده برنامج زياده بيحدد لي نوع لان انا بحدد في الغساله نوع البقع اللي في هدومي. يعني انا بيطلع لي على الشاشه هنا مستويات معينه من البقع، انا بختار نوع البقع اللي في هدومي وعلى اساسه بيقدر يظبط الغساله ان هي البقعه دي تروح، سواء بقعه مسحوق تجميل او اكل او شاي او بقعه دم. يعني ميزه برضو كويسه جدا ما شفتهاش في غسالات كتير قوي. ان انا اظبط نوع البقعه في الهدوء في الغساله، فتظبط الغساله اوتوماتيك نفسها على الموضوع ده. دي ميزه برضو فيها كويسه قوي. برضو فيها ميزه تانية البرنامج ده، ان انا اقدر اوقف الغساله واطلع ازود هدوم لو نسيت حاجه فيها. يعني انا اقدر بدوس هنا ان انا اوقف الغساله وازود هدوم او اشيل حاجه منها، واقدر اكمل دوره الغسيل. البرنامج ده لما بدوس عليه بيوقف الغساله لمده 15 دقيقه. بعد ال 15 دقيقه اوتوماتيك الغساله بتشتغل لو انا ما
ما دوستش ان انا خلاص خلصت اضافة هدوم في الغسالة. فهي فيها كذا ميزة يعني عجباني جدا، ومن الغسالات فعلا المحترمة قوي. زي ما احنا عارفين شركة بوش هي تكنولوجيا ألماني. الغسالة في مصر بتنزل صناعة تركي. الغسالة اللي معانا دي سعرها التقريبي حوالي 8000 جنيه، 9 كيلو، 1400 لفة. فغسالات كويسة جدا، متينة، لونها سيلفر. برضو في ناس كتير كانت بتقول لي ان الغساله ستانلس. لا، هي مش ستانلس، مفيش غساله ستانلس خالص، لان الستانلس بتبقى تكلفته عاليه جدا. الغساله بتبقى معالجه ضد الصدى، وبتبقى مطليه لون عادي اللي هو لون السيلفر. فانا لو حاطط الغساله في مكان فيه بخار ميه او عرضه ان هي يوصل لها ميه من بره، فده ممكن يعرضها للصدى. فلازم اخد بالي قوي كاي غساله، مش الغساله اللي معانا النهارده، ان انا احافظ عليها وامسحها بعد كل غسله. ابعدها عن اي مكان فيه مصدر ميه يقدر يوصل لجسم الغساله فيعرضها للصدى. ده شكل الغساله مره تانية من بره. فيها طبعا تحكمات كتيره برضو هنا، برامج اضافيه على البرامج الاساسيه للغسيل. هنا منع قرمشة، اتحكم في عدد اللفات، في درجات الحرارة، شغلها بعد وقت معين. يعني فيها كذا ميزة، ودي البرامج الأساسية بتاعتها. برضو فيها برنامج الكويك ده، برضو يعني عامل 15 دقيقة. بعد 15 دقيقة أقدر أطلع هدومي نظيفة. فبرضو يعني معظم الغسالات بتبقى 30، فهو عامل لي هنا 15 و30. فيعني فعلا غسالة تحفة جدا، ومن الغسالات المحترمة قوي في الفئة السعرية بتاعتها طبعا. ده شكلها الخارجي من بره. برضو مرة تانية ده شكل الدرج بتاعها. والدرج سهل جدا ان انا بطلعه، برضو بدوس على البتاع ده واقدر اطلعه لو حبيت انضفه في اي وقت. وبركبه مرة تانية بطريقة سهلة جدا. وبرضو مرة تانية هنا هلاقي هنا مكان منعم للأقمشة، وهنا المكان بتاع الغسلة التانية، وهنا مكان الغسلة الأولى. برضو كارت كفاءة الطاقة، يعني بتستهلك 17 كيلو واط استهلاك شهري، فتعتبر موفرة جدا في الطاقة. وده الموديل. وده شكلها الخارجي مرة تانية من بره. فغسالة يعني من الحاجات اللي أرشحها جدا في الشراء. وأتمنى المعلومات البسيطة دي تكون عجبتكم. شكرا جدا.